بالثورة السورية بالرسم على مخلفات الحرب من بقايا الصواريخ وبقايا القذائف اللي كانت عم تنزل على رؤوس المدنيين في الغوطة الشرقية وكامل سوريا. طبعا هي الأدوات اللي كانت عم تنزل على رؤوس المدنيين أنا جيبها، نظفها، إعادة تدوير، رسم، زخرفة، تلوين، حتى وجهها بشكل جميل للمشاهد إنه هي القطع هي اللي قتلت السوريين. ورغم هالشيء هذا السوريين من تحت الدمار بيقوموا وبيلونوا وبيزخرفوا القطع تعبير منهم عن حبهم للحياة.